هذا ليش كيس؟ بربع. هذا كيس بربع. زين انت بيا صف؟ انا اول. ها؟ اول. اول ابتدائي. ها؟ ايه. وتبيع حب بالشارع؟ شو اسمه؟ شو اسوي؟ خوش سؤال والله، خوش جواب. زين. بابا وماما وين؟ ابوي متوفي بس معاش. وين قاعدين انتم من نادوا على الكاميرا؟ بالحواسم. بالحواسم؟ وين بالحواسم؟ وين قاعدة تستاهل بصرة. ايه؟ هناك. وانت بالاول ابتدائي، هسه راح تبدي المدارس، انت شلون بالمدارس؟ راح اشتري لي هدوم. هسه جمعت هدوم لولا؟ وين اشترى لي؟ ها؟ اشترى لي. انت اشتريت من الحب مو؟ هذا ياهل قال لي الحب. انا اشتري جاهز. ها جاهز، انت بس تشيس. ايه. وتبيع. ايش قد باليوم تطلع؟ 5 10 15. ما شاء الله. وين توديهن؟ لأمي. امك حتى تسوق لكم، تجيب لكم غدا وعشاء. ها؟ بس انت هسه هو هاي تعب شغلتك مو؟ تعبان ها؟ نزلهن عن راسك خلينا نساعدك. نزل هنا نزل هنا. تعبان راسك ها؟ شنو صاير براسك؟ انت شو اسمك؟ مرتضى. مرتضى. شنو من تكبر شو تصير تريد؟ ضابط بحري. ها؟ ضابط بحري. ضابط بحري، الله والله امنية حلوة. ليش ضابط بحري؟ شي انت يم الشط هسه؟ لا، من ابوي كان هيك. الله يرحمه، ابوك كان ضابط بحري؟ شلون توفى ابوك؟ هم راح يزور اهله ميتين ومدعم بتريله. الله مدعم بتريله، الله يرحمه. هاي ايش وقت صار له ايش قد؟ صار له 10 ايام. 10 ايام متوفي؟ الله اكبر. الى رحمه الله. Thank you.